السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هقول افضل 10 مباريات ماني ان ذا بانك في التاريخ. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في المباريات. بس عايز اقول يعني في الاول كده نبذه عن ماني ان ذا بانك. طبعا ماني ان ذا بانك بدات في راس المنيا 21 2005، ومن ضمن الناس اللي شاركوا في انشاء الفكره دي هو كريس جيريكو. طبعا بتتكون المباراه من بعض المصارعين بيبقى عندهم مباراة سلالم وفي شنطة متعلقة في فوق الحلبة. طبعا كل اللي المفروض المصارعين يعملوه يحطوا سلم في الحلبة ويطلعوا ياخدوا الشنطة اللي متعلقة، والشنطة دي يعني بتديهم فرصة على أي لقب في WWE لمدة سنة كاملة من تاريخ فوزهم بالشنطة دي. على أي لقب، أي فرصة هم عايزيننا على أي لقب في أي مكان وفي أي وقت. فهنبدأ بمباريات أفضل 10 مباريات من رقم 10 لرقم 1، ونبدأ بالمركز العاشر وهي ماني ان ذا بانك 2017. طبعا كانت بتتكون من بارين كوربن، سامي زين، كيفن أوينز، ايجي ستايلز، شينسكي ناكامورا، ودولف زيجلر. اللي خلاني احط المباراه دي رقم 10 مش علشان هي سيئه، لكن علشان الفائز في المباراه دي وهو كان بارين كوربن، والكاشين او صرف الحقيبه بتاعته ما كانش ناجح وما كانش كويس. فعلشان كده خليت المباراه دي رقم 10. انما المباراه نفسها كانت مباراه كويسه جدا. شفنا المباراه دي هي اللي بدات العداوه بعدها بين شينسكي ناكامورا وايجي ستايلز، والمباراه دي برضه شفنا فيها كيفن اونز بيتالق بالسبوتات اللي هو بيعملها، وزائد طبعا دولف زيجلر اللي بيعمل سيلينج رائع. من افضل الناس اللي بتعمل سيلينج في المصارعه هو دولف زيجلر. فكانت مباراه كويسه وعشان كده حطيتها في المركز العاشر. ونروح بعد كده لرقم 9 وهي ماني ان ذا بانك 2011. الماتش ده من ضمن الماتشات الكلاسيكيه في الماني ان ذا بانك، لان كان بيتكون معظم المصارعين اللي فيه من ناس شباب او لسه مواهب صاعده، يعني كانوا لسه عايزين يثبتوا نفسهم في WWE، وكان معاهم طبعا شيمس وكين هم اللي ناس تقال شويه، فبيحاولوا ان هم يسندوا المصارعين الصغيرين لسه والمواهب. طبعا كانت بتتكون المباراه دي من دانيال براين، كودي رودز، هيث سليتر، جاستن جابرييل، وطبعا كين وشيمس وسينكارا وباريت. لعبوا ماتش كويس جدا، وشفنا يعني لحظة قوية جدا من باور بامب من شيمس على سينكارا على السلم الحديدي خارج الحلبة. كان لحظة قوية. فمن ضمن الماتشات الكلاسيكية واللي الناس بتحب تتفرج عليها هي ماني ان ذا بانك 2011. وطبعا دي ضافت فوز دانيال براين بالمباراة، ضاف ليه كأنه هو هيكون بطل أو يعني شخص كبير في شركة في المين ايفنت، وده اللي اسس ليه ان هو يصعد بعد كده للقمه. ونروح بعد كده للمركز الثامن وهي ماني ان ذا بانك 2010، واللي كانت بتتكون من كين، بيك شو، كريستيان، كودي رودز، دولف زيجلر، درو ماكنتاير، كوفي كينغستون، ومات هاردي. وكانت المباراه دي كويسه جدا. كان ساعتها في 2010 ماني ان ذا بانك كانت في ماتشين ماني ان ذا بانك، واحد لعرض الرو وواحد لعرض سماك داون. اللي احنا بنتكلم عنها دي هي بتاع سماك داون. شفنا فيها 2 من العمالقة في المباراة، والباقي كان بيحاول يصعد، وكانوا يعني صغيرين في الحجم، حجم الجسم، فبالتالي هم بيحاولوا ان هم يوقفوا الكبار في الحجم. طبعا اول ما الماتش ابتدى بقى في يعني فوضى كبيره جدا، وشفنا في الماتش ده السبوت الهايل بتاع كوفي كينغستون لما السلم كان مكسور ومعرفش ان هو يفرد السلم، فوقف على سلمين الاثنين مكسورين واستخدمهم ان هو يطلع للشنطه. فكانت من ضمن اللحظات اللي لغايه دلوقتي ساعات بتشوفوها في البروموهات عن ماني ان ذا بانك، واللحظات المؤثره او اللحظات القويه في ماني ان ذا بانك. وشفنا اللي بيفوز في الماتش ده هو كين وفاز بالحقيبه. ونروح بعد كده المركز السابع وهي ماني ان ذا بانك في راس المنيا 24 سنه 2008، واللي كانت بتتكون من سي ام بانك، مستر كينيدي، ام في بي، كريس جيريكو، شيلتون بنجامين، وكارليتو، وجون مورسون. شفنا في الماتش ده جون مورسون وشيلتون بنجامين بيعملوا الحركات اللي احنا متعودين منهم عليها. شفنا مون سالت رائع من جون مورسون من الحبل الثالث
ونط على سلم خارج الحلبة وينط على باقي المصارعين بمنصلت رائع. في لحظات كتيرة جدا ما تتنسيش في الماتش ده، وشفنا فوز سي ام بانك بالماتش علشان يبدأ رحلة صعوده للقمة من المباراة دي. فكان ماتش من أفضل مباريات ماني إن ذا بانك في التاريخ. ونروح بعد كده المركز السادس وهي ماني إن ذا بانك 2016. طبعا الماتش ده كان بين دين أمبروز، سيزارو، ألبرتو ديل ريو، وكريس جيريكو، وسامي زين، وكيفن أوينز. الماتش ده طبعا شفنا فيه سبوت هايل من سيزارو، بينط من السلم على الحبل وبعد كده بينط تاني هو بنفسه، فكان سبوت رائع. نط عمل أبركات على كيفن أوينز. شفنا في الماتش ده كيفن أوينز وسامي زين بيضربوا بعض بالسلالم وما عندهمش أي اهتمام إن ممكن حد يتصاب أو يتعور. شفنا يعني إعادة العداوة تاني بين كريس جيريكو ودين أمبروز للحظة. شفنا في المباراة دي فوز دين أمبروز بالمباراة، وكان ساعتها فريق ذا شيلد اتفك تماما، ورومان رينز وسيث رولينز كانوا في المين ايفنت بيلعبوا على لقب الدبليو دبليو اي. فاللي زود من حماسة الماتش ده ان دين أمبروز اول ما فاز بالمباراة بتاعته عمل كاشين على طول في نفس الليلة بعد ما سيث رولينز فاز على رومان رينز وخد لقب الدبليو دبليو اي. دين أمبروز عمل كاشين عليه وفاز من سيث رولينز بلقب الدبليو دبليو اي. فدي الليلة الوحيدة اللي شفنا فيها فريق ذا شيلد كلهم بيشيلوا اللقب في نفس الليلة. كان رومان رينز البطل، سيث رولينز فاز عليه في البطولة في مباراة المين ايفنت، وبعد ما فاز سيث رولينز جه دين أمبروز عمل كاشين او صرف الحقيبة وفاز باللقب منه. فالثلاثة شالوا اللقب في نفس الليلة. ونروح بعد كده للتوب 5، ورقم 5 معانا هي ماتش ماني إن ذا بانك في راس المنيا 23 2007. طبعا راس المنيا دي ما كانتش يعني تعتبر هي اندر ريتد، لكن ماتش ماني إن ذا بانك يعتبر هو سرق العرض كله، لان الماتش ده كان كويس جدا وكان بيتكون من مستر كينيدي، جيف هاردي، مات هاردي، ايدج، راندي اورتن، كينج بوكر اللي هو بوكر تي بس كان ساعتها الكينج، سي ام بانك، وفينلي. طبعا الماتش ده شفنا فيه يعني مشهد بصري رائع بين المواهب الجديدة والناس اللي عندها خبرات. شفنا فيها ضربات قوية، شفنا في الماتش ده يعني نطات عالية. الماتش ده اتألق فيه الهاردي بويز وإيدج وراندي أورتن. شفنا راندي أورتن بيعمل كذا RKO في الماتش، وشفنا التاريخ اللي بين مات هاردي وإيدج في الحلبة. فكان ماتش كويس جدا، وقدر مستر كينيدي ان هو يفوز بماتش ماني إن ذا بانك في الليلة دي. ونروح بعد كده للمركز الرابع وهو ماتش ماني إن ذا بانك في 2021. طبعا اللي كان بيكون من بيج اي، سيث رولينز، ناكامورا، مات ريدل، ريكاشي، كيفن أوينز، جون موريسون، ودرو ماكنتاير. طبعا في عوامل كتير خلت الماتش ده يوصل للقمة كده، وهو اني عندك ان المباريات دي كانت يعني الاول يعني دي في المباريات اللي في عودة الجماهير بسبب ان هم كانوا بعاد عن العروض بسبب الوباء، فالجماهير كانت رجعت، فده زود الحماس بتاع المباراة. الحاجة التانية شفنا سبوتات هايله جدا من كيفن اوينز وجون موريسون واللي متعودين على كده، واللي دخل معاهم كمان ريكاشي. شفنا مات ريدل يعني بيتحول لراندي اورتن وعمل كذا RKO في الماتش. شفنا كمان الحاجه بقى الاعلى منهم كلهم وهي فوز بيج اي بلقب ماني إن ذا بانك، واللي الدبليو دبليو اي ادت الجماهير اللي هم عايزينه وخلت اللي هم عايزينه يفوز. وكمان من ضمن الحاجات اللي زودت في يعني تقييم المباراة دي هو ان ما كانش حد متنبئ مين اللي ممكن يفوز، لان كان احتمالية الفوز دي اكتر من واحد كبيرة جدا. فده اللي خلى ان الماتش يعني غامض ومش عارفين، مش قادرين نتنبأ مين اللي ممكن يفوز، لان كذا واحد كان ممكن يفوز في الماتش ده عادي. ونروح بعد كده للتوب 3، ورقم 3 معانا هو ماتش ماني إن ذا بانك على لقب الدبليو دبليو اي في 2013، واللي كان بيتكون من راندي اورتن، دانيال براين، سي ام بانك، روب فان دام، كريستيان، وشيمس. شفنا ماتش رائع من دانيال براين في المباراة دي، ومن هنا بدأت الجماهير تحس ان الشخص ده محتاج فعلا انه يفوز بلقب عالم ومحتاج يوصل للقمة في الشركة.
شفنا برضو تألق من روب فان دام اللي عمل ماتش كويس مع دانيال براين في المباراة. شفنا النهاية كانت درامية شوية لما دانيال براين كان طالع للسلم وكان خلاص هيفوز، جه كورتيز أكسل وحاول ان هو يمنعه، فقدر سي ام بانك يعمل له جي تي اس ويخلص منه، فيجي يطلع سي ام بانك علشان يتقلب بول هيمن على سي ام بانك وينضم ليه اكسل، ونشوف في الاخر صعود راندي اورتن ويفوز بالمباراه علشان يبقى ماشي في طريقه للقمه راندي اورتن. وكانت دي يعني من افضل فترات راندي اورتن بصراحه. فعملوا ماتش ممتاز وافضل من افضل 3 مباريات في ماني ان ذا بانك في التاريخ. نروح بعد كده للمركز الثاني وهو ماتش ماني ان ذا بانك 2014، واللي كان بيتكون من سيس رولينز، دين امبروز، دولف زيجلر، روب فان دام، كوفي كينغستون وجاك سواجر. طبعا ده كان اول عرض شهري بعد تفكك فريق ذا شيلد، فبالتالي كان الجماهير بتحس دين امبروز ان هو ينتقم من اللي اتعمل فيه، فكانت الماتش مبني كله او اغلبه على العداوه بين سيس رولينز ودين امبروز، واللي شالت فعلا الماتش بشكل كبير. شفنا سوبر بليكس من على السلم، من اعلى السلم، وتم اجبار دين امبروز للمغادره بسبب اصابته في الماتش. شفنا كين بيساعد سيس رولينز علشان يفوز بالماني ان ذا بانك، وقدر فعلا سيس رولينز ان هو يفوز بالماتش ده علشان يعمل كاشن في راس المنيا، ويعتبر افضل كاشن او صرف الحقيبه في تاريخ ماني ان ذا بانك كله. فكان من افضل مباريات ماني ان ذا بانك في التاريخ. نروح بعد كده للمركز الاول وهي ماني ان ذا بانك في راس المنيا 21 2005، واللي كانت بتتكون من ايدج، شيلتون بنجامين، كريس جيريكو، كين، وكريس بنوا. طبعا الماتش ده هو اول ماتش ماني ان ذا بانك في التاريخ، وكان هو افضل ماني ان ذا بانك وافضل ماتش ماني ان ذا بانك. فاول ماتش هو افضل ماتش، جت كده يعني معاهم سبحان الله، بس تقريبا علشان هم كانوا عايزين يعني لسه بينشئوا حاجه جديده وفكره جديده، فبالتالي كانوا عايزين يعني يوروا للجمهور قد ايه الفكره دي كويسه وعايزين ان هي الناس تحبها، فبالتالي ده اللي عملوه فعلا. وشفنا شيلتون بنجامين بيعمل بصراحه ماتش ممتاز في الماني ان ذا بانك دي. كان السلم يعني يعتبر هو صديقه بالنسبه لشيلتون بنجامين، عمل سبوتات هايله. شفنا في الاخر ايدج بيفوز بالماني ان ذا بانك ويقعد الشنطه معاه 280 يوم، فدي اول رن لماني ان ذا بانك او الشنطه بتاعت ماني ان ذا بانك. طبعا علشان وجود كريس بنوا في الماتش، فالدبليو دبليو مش هتلاقيها بتتكلم عن الماتش ده كتير، لاني هو يعتبر هي اول ماتش ماني ان ذا بانك، فالمفروض ان هم يتكلموا عنه، يعني المفروض يذكروه كتير، لكن بسبب كريس بنوا فهتلاقي الكلام قليل على الموضوع. لكن هو يعتبر افضل ماتش ماني ان ذا بانك، وناس كتير بترجع تشوفه، ولو انت ما شفتوش انصحك تشوفه لان ماتش ممتاز. فدي كانت قائمه افضل 10 مباريات ماني ان ذا بانك. اتمنى تقولوا لي لو في ماتش انا ما قلتوش، اكتبوا تحت في التعليقات، واتمنى تشتركوا في القناه لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.